في ظلال هذه الآية القرآنية في ضوء ما فسره الإمام الكبير إمام أئمة الدين وكبير شيوخ الإسلام منذ أكثر من ألف سنة أبو حامد الغزالي كيف فسر هذه الآية الكريمة وأعدوا له ما استطعتم من قوة Amin.

رحمة الله عليه الإمام أبو حامد الغزالي الطوسي النيسابوري الأشعري هذا الرجل الذي جدد الدين فيه منذ أكثر من ألف سنة وتصدى لكثير من دعوات التخلف وطور الفقه الإسلامي والشريعة إننا علينا عندما أقرأ واقرا عن ابو حامد الغزالي بعده كثير من الشيوخ اتذكر مولانا شيخ روح الامين لانه يتبع نفس نهجه ويطور نفس العلوم ويحاول إطلاع التطور والتجدد على مدارسنا الاسلاميه في العالم الاسلامي. امام رحمه الله <applause> عليه

আটকে চলেছে এবং আইনষের মাঝে যে সমন্বয় করা সম্ভব আধুনিকতাকে অবলম্বন করা যায় সেই পথেই তিনি হেঁটেছেন التي أمرنا الله تعالى بالاسترداد لها وبالتجنس لها إنما هي ليست قوة الحروب وليست قوة الجهاد فقط بل هي قوة العلم والأخلاق إنما هي قوة العلم والاخلاق ايها الاحبه الكرام ان الدين الاسلامي عندما ارسله الله ادم عليه السلام ما هو اول شيء ذكره الله عز وجل في كتابه الكريم عن ادم عندما خلقه وعلم ادم الاسماء كلها ماذا يعني علم آدم الأسماء كلها؟ هل علم آدم علوم العبادة فقط؟